بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم خاوتنا العزاز، ان شاء الله راكم بخير. سامحونا وعدناكم ندير لكم live قبيل، ما قدرناش نديرو live. السلام ورحمة الله. Bon، عندنا بضاعة اللي دخلنا اليوم، نعطيكم واش جبنا جديد. سلام سلام اختي، بسم الله. Bon، عندنا tricot bébé، هذا روعه français Puma original تاع les bébés، يلبس les tailles من 0 حتى 3 ans، 3 سنين. تريكو تاع les bébés original Puma روعه، ربي يبارك. Tissu هايل خاوتي، كيما عودناكم toujours نعطيكم les modèles اللي فيه. Voilà، tricot روعه تاع les bébés Puma original بال étiquetage تاعو français تاع les bébés، حاجة top كيما راكم تشوفوا خاوتي، صوت وصوره. راهو فيه les modèles بزاف. Voilà، راهو هنايا، هذا ورانا نعلقو فيه هكذا. وعندنا ثاني جيب يصلح معه ثاني روعة، الجيب تاعو هايل ثاني خاوتي. Voilà، تحب تريكو جيب، كاين ثاني شورت، دوك نعطيكم short. Voilà، فيه بزاف les modèles. L'essentiel تحب تلصق تريكو راهو كاين تاع 300 ولا جيب 50,000 وقلش الاولاد. هاو تريكو راه بقوة، l'essentiel راه فيه les couleurs بزاف ما شاء الله، les motifs ثاني روعه هايلين. Voilà، 50,000 تريكو خاوتي، ما تقسيوش على les prix هنا، les prix راه والله يبارك في متناول خاوتي. 50,000 l'essentiel. Bon، عندنا les pyjamas رانا دخلنا منها تاع 70,000 في الاولاد في البنات. هذه البيجاما مازلنا ما طرحناهاش خاوتي، طرحناها وخلاص. هذه راهي لهنا في الارض تاع 70,000، حاجة coton، tissu تاعها هايل خاوتي، تلبس حتى ل10 سنين، هذه garantie خاوتي. سامحونا على البيجاما هذه رانا lancيناها حتى ل10 سنين، حنا والله غير شريناها على اساس انها تلبس من عامين حتى ل10 سنين تاع Zara هذه. Donc كي فتحناها لقينا les tailles تاعها صغار، كل خطرة تجي البالا تاعها الدراري. هذا الاسبوع complet لي راهو جاي complet غير الولاد، بربي ان شاء الله. راهي غير انا pour le moment رانا غير مع البنات بزاف، عندنا يعني ولاد mais كلش اغلبية عندنا قش البنات بزاف في ال lot هذا اللي دخل. Voilà، ربي يبارك. ها تريكو هذا تاع 300,000 خاوتي، فيه موديلات تحفة ما شاء الله. مرحبا بكم خاوتي كامل، والتواضع لله، من تواضع لله رفعه. تريكو هذا 50,000 l'original Puma، l'essentiel شفناه. هذه روبا انا حطينا منها ثاني اليوم تاع البنات، هذه روبا هايلة ما شاء الله. Voilà les couleurs، 70,000 خاوتي، هذه في البرومو تاع 70,000. بيجاما تاع 70,000 رانا ما صورناهاش. هاي les modèles اللي فيها، tissu coton 100%، 70,000 تاع نساء les tailles كامل. Bon، les motifs راهم خلاص، والصباح ان شاء الله نزيدو نحطو فيها فايت 12 موديل، سروال pantachevet pantacourt كامل 70,000. L'essentiel الصباح راهي تدخل، راهي تلقاوها لهنا في الارض، رانا ما نعلقوها ما والو، نحطوها هنا في الارض. 70,000 خاوتي. التريكو تاع 300,000 راهو بقوة ثاني، فيه les modèles. راني صورتك خويا. معليش معليش مشكل. عايشك. تريكو راهو بقوة خاوتي، 300,000، فيه des motifs ما شاء الله، يلبس من عامين حتى 12 سنة، حتى 12 سنة خاوتي، في البنات وفي الولاد راهو بقوة هنايا. Voilà، فيه بزاف l'essentiel les modèles، 300,000، tissu coton، حاجة destinée. وكاين les jupes، كاين ثاني short pantacourt، تنسق وحدك مدام فيها تاع Champion original تاع بنات، 300,000، coton 100%. Voilà. L'essentiel خاوتي راه مخلط فيه بزاف les modèles، رانا حاطيناه اليوم، راه متوفر بقوه. Voilà خاوتي. هاتو نعطيكم quelques des modèles باش ما نشقيكمش باطل خاوتي، باش ما تقولش هكذا صوت وصوره. راني بارطاجيت، ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك خوتي. لي بارطاجي واللي يدير les j'aime بزاف رانا نتهلاو فيه بزاف كي يجي، ها فيها حتى les bonus هكذا. اللي قادر تبارطاجي في les groupes في les pages بارطاجي لها هكذا. هذيك 180 اخويا، pyjama survêt Destiny حاجة coton 100%، هذه 180 تلبس من عامين حتى 16 سنة. Voilà 70,000 70 كامل خويا 70. واش فيهم هذو؟ وشنو هما؟ 3 ans كاين، كاينه 3 2 كاينه حتى ل 10 10 سنين ان شاء الله. خاوتي بيجاما هذه تاع البنات راهي كاينه ثاني. Voilà اسعار ارض هنا. تريكو هذا تاع 300 وكان جيب، وغدو الصباح ان شاء الله راه يدخلنا ثاني pantacourt بنات، ويدخلنا ثاني شورت بنات، اوروبا بنات ان شاء الله. نا خاوتي هذه بيجاما راهي نزلنا ما طرحناهاش، هاي فيها les couleurs ثاني تاعها تاع صيف، حاجة باهيه la qualité راكم تعرفوها خاوتي، مضمونه. و les prix تاعها 70,000، و les tailles تلبس حتى 10 سنين 11 سنة هكذا خاوتي. هذه هي في امان الله، وبارطاجيونا معكم كي نجي نحطوا سلعه وكي تجيو نتهلاو فيكم، وفي امان الله والسلام عليكم.